لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا وتقا وصلاحا. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبتدئ إن شاء الله تعالى هذه الليلة سلسلة مباركة أرجو الله عز وجل أن ينفع بها القائل والمستمع، وأن يكون في من يسمع أفقه ممن يتحدث، وأن ينفع المتحدث والسامع بها، وأن يجعلها في ميزان الحسنات. أيها الأخوة الكرام، هذه السلسلة تتكلم عن أئمة أعلام. ربما سأل سائل: لما اختص هؤلاء بهذا الأمر؟ وسيأتي إن شاء الله تعالى أثناء الحديث الإجابة عن مثل هذا التساؤل. فأقول حفظكم الله: بعث الله محمدا صلى الله عليه وآله وسلم بهذه الرسالة العظيمة، خاتمة الرسالات وأفضلها. بعثه الله عز وجل بهذه الرسالة وتلقاها عنه صحابة كرام رضي الله عنهم وأرضاهم، وكان صلى الله عليه وآله وسلم يدعو أصحابه رضي الله عنهم وأرضاهم إلى نقل هذا العلم وإلى تبليغه، ويدعو لمن بلغ هذا العلم وبلغ دين الله عز وجل للناس. فنقل الصحابة رضي الله عنهم ما كان يخبرهم به صلى الله عليه وآله وسلم، حتى قال قائلهم: ما مات رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وطائر يحرك جناحيه في السماء إلا أعطانا منه خبرا. ثم جاء الصحابة رضي الله عنهم واجتمع لهم من الفقه والعلم والفضل ما لم يجتمع لمن بعدهم. امتدت جذور هذا الفقه وهذا العلم، وظهرت منهجيتهم رضي الله عنهم وما رباهم عليه النبي صلى الله عليه وآله وسلم من طرق التفقه في الدين والتعرف على الأحكام الشرعية، بل وربما في الاجتهاد فيما لم يبلغهم فيه نص، أو في الاجتهاد في تفسير النصوص من الكتاب والسنة. ثم كانوا رضي الله عنهم واقعاً عملياً لهذه الأحكام، فطبقوا ما عهدوا أو ما عهد به النبي صلى الله عليه وسلم لهم من العلوم في أمور عباداتهم ومعاملاتهم وسائر أحوالهم. وكما يقول الشاطبي رحمه الله وغيره، يقول: الصحابة رضي الله عنهم مثلوا الوقائع بنظائرها وشبهوها بأمثالها وردوا بعضها إلى بعض في أحكامها، وهم بذلك يفتحون باب الاجتهاد لمن هو أهله، ويسنون الطريقة والنهج الذي يسير عليه الفقيه والمجتهد. ثم استمر الحال كذلك في عهد التابعين رضي الله عنهم وأرضاهم على هذا المنهج، فكان أئمة المذاهب الفقهية الأربعة المذكورة كانوا تلاميذ مدارس الصحابة رضي الله عنهم. وفي ذلك يقول ابن القيم رحمه الله تعالى: عامة الدين والفقه
انتشر في الأمة عن أصحاب محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ثم خص منهم 4، وهم عبد الله بن مسعود، وزيد بن ثابت، وابن عمر، وابن عباس. وهو حين يذكر هؤلاء يذكر أصحابهم الذين نقلوا علمهم. فأما أهل المدينة فعلمهم عن أصحاب زيد وعبد الله بن عمر، وأما أهل مكة فعلمهم عن ابن عباس رضي الله عنهما، وأما أهل العراق فكان علمهم عن ابن مسعود وأصحابه رضي الله عنه. ثم ارتحل الصحابة رضي الله عنهم في الآفاق وانتشروا، ونال الفقه في هذا العصر، عصر التابعين رضي الله عنهم، نال الحظ الوافر من التدوين. وربما انتقال هذا العلم، علم الصحابة، في الأمصار بالأسفار بعد أن مصرت المدن واختطوا رضي الله عنهم المدن الإسلامية التي ظهرت في ذلك القرن. والصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم تفرقوا في الأمصار بعد إذن عثمان رضي الله عنه بذلك، وكانت لهم وجهات، فبقي من بقي منهم في الحجاز في مكة والمدينة، وخرج منهم قوم إلى العراق، الكوفة والبصرة وبغداد وغيرها، وانتقل قوم إلى الشام، ولم يصل مصر منهم إلا قليل رضي الله عنهم وأرضاهم. الحديث هو عن الصحابة الفقهاء، الصحابة الذين كان الغرض من ارتحالهم نشر العلم في الآفاق. كانت أهم الوجهات التي اتجه لها الصحابة رضي الله عنهم، أهمها مدينتين أو جهتين: الحجاز مكة والمدينة، والعراق الكوفة والبصرة وبغداد. ولم يصل الشام منهم، أو لم تتكون مدارس في الشام مثل ما تكونت فيما سنعرف لاحقا هاتين الوجهتين. انقسمت مدارس الصحابة رضي الله عنهم التي كونت الفقه وأسسته إلى مدرستين: مدرسة كان أكثر اشتغالها بالحديث والأثر، الآثار عن الصحابة والأحاديث المروية عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم، وكانت أغلب تركز هذه المدرسة في الحجاز. ومدرسة أخرى هي مدرسة أهل الرأي الذين كانت الأحاديث والآثار التي تصلهم أقل مما كان في مكة والمدينة، فتكونت مدرسة أخرى تعمد إلى الاستنباط، إلى القياس، إلى الاعتبار في الأمور وأخذ النظائر، فخرجت مدرسة أهل الرأي في العراق. والعراق حظي بخروج عدد كبير من الصحابة، حتى عد بعض من عد من أهل السير الصحابة الذين خرجوا إليها بأكثر من 300
صحابي رضي الله عنهم وأرضاهم. انتقلت الخلافة إلى العراق، ولما انتقلت هناك في زمن علي رضي الله عنه كان فيها قبله ابن مسعود وسعد بن أبي وقاص وعمار وغيرهم ممن كانوا مع علي رضي الله عنه كابن عباس. هذا الانتقال يعني بعض المعاصرين ممن يؤرخ للمذاهب الفقهية يقول: لم يزاحم أهل الحجاز على الرياسة في العلم إلا أهل العراق دون الشام ومصر وغيرها. كانت الحجاز ومدرسة الحجاز، وبالتحديد المدينة النبوية، فقد تركزت فيها هذه المدرسة أكثر، بدأت يعني بعض الإطلاقات سواء من المعاصرين أو حتى في ذلك الزمن بتسميتهم مدارس أهل الأثر أو مدارس السنة، أو أشياء تشعر بأنهم كان لهم اهتمام بالنصوص وبالآثار أكثر من غيرهم. وكان رئيس هذه المدرسة بعد الصحابة رضي الله عنهم سعيد ابن المسيب، والتي ربما سيأتي معنا لاحقا أن هذه المدرسة تفرعت عنها مذاهب المالكية والشافعية ومذهب الإمام أحمد رحمه الله ورحم الله أئمتنا جميعا. هؤلاء كانوا يرون التمسك بالأثر والتقليل من القياس لوفرة النصوص التي ربما وصلتهم. وشيخ الإسلام رحمه الله في رفع الملام وغيره ذكر بعض الأعذار التي يعتذر بها لأهل الرأي في التقليل من من النصوص، منها أن ما وصلهم أقل مما وصل غيرهم، وربما كان لهم بعض الاشتراطات في نقل الحديث ما لم يكن لغيرهم. أما أهل العراق فكانوا يميلون الرأي، وهو ما عرف لاحقا بالقياس. وكان حامل لواء هذه المدرسة وبداية منشأها على أحد تلاميذ ابن مسعود رضي الله عنه، وهو إبراهيم النخعي. فيقال لأهل الرأي عراقيون، ويقال لأهل الحجاز أو أهل مدرسة الحجاز أثريون أو نحو ذلك. ثم أصبح يطلق عليهم الحنفية كما سيأتي لاحقا. توسع الخلاف الفقهي بين هاتين المدرستين، خاصة في العصور التي جاءت بعد الصحابة، لا سيما في فترة تدوين الفقه. تعمق هذا الخلاف السائغ، تعمق أكثر في آخر خلافة بني أمية، وأحيانا يكون هناك أسباب كونية قدرية، وأحيانا أن يكون هناك أسباب يمكن أن نسميها مسببة أو منشأة أو نحو ذلك، وهي مثل ما ظهر في آخر تلك الحقبة من ظهور المقولات أو مقالات أهل البدع والفرق والملل التي ظهرت فيها البدع. فأصبح أصحاب كل مدرسة يعيب على الآخر ذلك، والخلاف إنما هو في الفروع لا في الأصول. وسيأتي معنا ذكر الأصول، ونعني بها حسب سياقها. أحيانا يكون الحديث عن الأصول التي هي أصول الدين فينبه إلى هذا الأمر، وأحيانا يكون الأصول أصول الاستدلال فهي بحسب سياقها. ومن التنبيه الذي ينبغي أن يكون لغير طلبة العلم أن يعرف
لئلا يخلط، لأن في الناس من يسعى إلى الخلط بين هذين الأمرين، فيقول الخلاف بين الأئمة الأربعة مثل الخلاف بين أهل السنة وغيرهم من يعني أصحاب المقالات البدعية. وصف الرأي ابتداء لم يكن ذما، ولم يكن في ذم الرأي هو الرأي الفقهي، وإنما غلب على الرأي المذموم الذي يكون بالتشهي والقول في أصول الدين بلا علم ونحو ذلك. فلا يجوز أن نصرف إلى مثل مدرسة الرأي مثل أوصاف الرأي المذموم والحديث عن القول في دين الله بالتشهي وبالهوى ونحو ذلك. هذه المدرسة مدرسة أهل العراق التي تسمى مدرسة الرأي خرجت لنا خيرة علماء الفقه والحديث رحمهم الله ورضي عنهم، خاصة في عصر التابعين الذين ورثوا حديث النبي صلى الله عليه وآله وسلم وورثوا علمه ونشروه، وربما كان أغلب تأثرهم بفقه الصحابة رضي الله عنهم، لأن أحيانا بعض المعاصرين الذين يكتبون من خارج دائرة الفقه أحيانا يأتون بأشياء ربما يكون لها حظ من النظر. فمثلا يرى بعض المعاصرين أن الرأيين هذين اللذين ظهرا كان نتاج عقلية أو منهجية عقلية موجودة عند الصحابة، فالصحابة رضي الله عنهم منهم من ولي القضاء وربما الحكم وإمرة المؤمنين كعمر رضي الله عنه، فكان يأخذ بالقواعد العامة ومقاصد الشرع ومغازيه مما يعني شرع. وكان من الصحابة رضي الله عنهم من يحاول أن يلتزم سنة النبي صلى الله عليه وسلم والآثار، حتى كان يروى عن ابن عمر رضي الله عنه أنه كان يعني يقف أو يدور على شجرة كان النبي صلى الله عليه وسلم جلس تحتها أو نحو ذلك. وهذا الأمر يعني يؤخذ مثل هذه الاستنباطات والاستقراءات تؤخذ يعني لملح العلم وطرائفه أكثر من أن تؤخذ كونها يعني حقائق مستقرأة ولها يعني أثرها. ابن مسعود رضي الله عنه على طريقة صاحبنا الذي ذكر قبل قليل تأثر بطريقة عمر رضي الله عنه، تأثر بآرائه، حتى كان يقول ابن مسعود رضي الله عنه فيما يروى عنه: إني لا أحسب أن عمر ذهب ب9 أعشار العلم ونحو ذلك. وكان ابن القيم رحمه الله يكرر أحيانا في أعلام الموقعين أن ابن مسعود لا يكاد يخالف عمر في شيء من مذهبه أو مما ذهب إليه، وأنه كان يقول: لو سلك الناس واديا وشعبا وسلك عمر واديا وشعبا لسلكت وادي عمر وشعبه. يعني كأن ابن مسعود رضي الله عنه وعمر في منهجيتهما الفقهية يعني متقاربين إلى حد كبير. إبراهيم النخعي التابعي الكبير فقيه العراق كان أبصر الناس بفقه ابن مسعود، كان مفتي أهل الكوفة، انتهى إليه فقه ابن مسعود، كان لا يعدل بقول عمر وابن مسعود إذا اجتمعا، وكان يقول إذا اختلف كان قول عبد الله أعجب، يعني أفضل ألطف وأفضل. إبراهيم النخعي رضي الله عنه ورحمه روى عنه وهو من تلاميذ ابن مسعود قوم كعلقمة والأسود النخعي ومسروق ونحوهم نقلوا فقه ابن مسعود رضي الله عنه، ثم انتقلت هذه المدرسة وربما انتهت يعني رياستها إلى ابن أبي ليلى
وسيأتي معنا من صاحب من الأئمة رضي الله عنه ورحمه، ابن أبي ليلى وابن شبرمة وشريك القاضي، ثم الإمام أبو حنيفة رحمه الله. كان هذا الخلاف بين هاتين المدرستين خلافا سائغا، يعني يمكن أن نطلق عليه أنه محددا بزمن، مؤقتا بزمن تزامن مع نشأة الفقه ونشأة هذه المذاهب أو هذه المدارس الفقهية، وتوالت الأحداث وربما اتسع الخلاف أحيانا، لكنه لم يستمر طويلا، فقد انتشرت رواية الحديث التي هي مادة الفقه. الفقه لا يقوم إلا على الرواية أو على النصوص من الكتاب والسنة، ولذلك سرت فتاوى الفقهاء مدبجة ومزينة بأحاديث النبي صلى الله عليه وسلم، سرت في الآفاق. استقر الأمر بين هاتين المدرستين على قبول القياس وعلى كونه مصدرا لا يمكن الاستغناء عنه من مصادر الفقه. هذا الخلاف أو الذي كان بين هاتين المدرستين لم يستمر طويلا، فالطبقة التي جاءت بعد الأئمة بعد أصحاب المذاهب تلاقوا وأخذ بعضهم عن بعض. فمثلا محمد بن الحسن من أصحاب أبي حنيفة رحل إلى الحجاز ودرس موطأ مالك، والشافعي تلقى عن محمد بن الحسن، وأبو يوسف نفسه يؤيد آراء كثير، وكثيرا ما ينزع إلى رأي الشافعي ويترك رأي إمامه أبا حنيفة. ولذا كانت كتب الفقه المختلفة مملوءة بالرأي والحديث معا. لما نشطت مرحلة التدوين والتأليف وجمع الآراء الفقهية، ظهر من أنواع التدوين تدوين الفقه تدوينا علميا مذهبيا. كتب في ذلك أبو يوسف تلميذ أبي حنيفة، وذكر له العلماء بعض الكتب، وككتاب الصلاة وكتاب الزكاة وكتاب اختلاف الأمصار وكتاب الرد على مالك ورسالته في الخراج إلى الرشيد ونحو ذلك. ربما لم يصل إلينا إلا بعض كتاب الخراج. جمعت المذاهب الفقهية، وقام بعض أصحاب الأئمة بشرح أقوالهم وآرائهم الفقهية، مثل ما فعل محمد بن الحسن في آراء أبي حنيفة، ووضع الإمام مالك رحمه الله كتاب الموطأ في تقرير الأحكام، وأملى إمامنا الإمام الشافعي كتاب الأم، وأصبح الفقه مسطرا في الكتب، بل حتى مجزأ بالأبواب والفصول. قد يكون حركة الفقه أو التدوين الفقهي اختلفت من زمن إلى زمن، فأول ما بدأت به ربما كان المتون المختصرة، ثم بعض الشروح عليها، ثم بعض الاختصارات على هذه الشروح. شاهد أن هناك حركة للتدوين في أكثر من قالب، في أكثر من صياغة، استمرت إلى يومنا هذا. بهذا تكون المذاهب الفقهية قد استقرت وجمعت وتكونت وتمايزت المذاهب الفقهية الأربعة.
وقبل أن نذكرها نحاول أن نلخص المرحلة التي ذكرناها في عصور الفقه إجمالا. فقد ابتدأ في عهد الصحابة رضي الله عنهم بتبليغه وحفظه ونقله ربما شفاها، ثم استنباط بعض ما يمكن أن يستنبط منه، ثم دونت الآراء وجمعت، ثم بدأ الفقهاء رحمهم الله في ربما ذكر الخلاف والترجيح، ثم جاء بعد ذلك التقليد والاجتهاد. خلاصة ما سبق أن ظهور المذاهب الفقهية الأربعة سبق بظهور مدارس قبلها، بل المذاهب فقهية لأئمة لكنها اندرست لأسباب ربما سيأتي معنا بعضها، كمذهب الثوري الإمام سفيان الثوري رحمه الله والأوزاعي، وكمذهب الإمام أبي ثور والإمام ابن جرير التي ربما اندرست بعد القرن الرابع. تأسيسا على ما سبق، نشأت المذاهب الفقهية التي ربما نستطيع أن نؤرخها بين 80 للهجرة مولد الإمام أبي حنيفة و241 وفاة الإمام أحمد رحمهم الله جميعا. قد يسأل سائل من أهل العلم من طلاب العلم أو غيرهم: ما معنى المذهب الفقهي؟ لماذا يقصر الناس على هذه المذاهب الأربعة؟ المذاهب الفقهية والتمذهب بها هو التزام مدرسة من هذه المدارس في التعلم والتعليم، في العمل، في الفتيا والقضاء. وليس المقصود بهذا أن من اتبع مذهبا رأى من المذاهب الفقهية رأى أن غيره ممن اتبع غيره ليس من أهل الحق، وإنما هي مدارس تصلح لحال التعلم والتعليم والتفقه، تصلح لحال العمل عندما يكون إنسان يلتزم مذهبا معينا درس هذا المذهب وتعلم عليه منذ صغره وهو من ربما حتى من عوام الناس، أو في باب الفتيا ونحوها. والذين يمقتون التمذهب أو ينظرون له بنظرة يعني خاطئة غفلوا إن التمذهب هو التزام أصول مدرسة وفروعها، فليس المقصود هو أن يلتزم الطالب الفروع فقط ولا يدري ما أصولها. المذاهب الفقهية الأربعة ليست مذاهب أشخاص، فهي تتغير
بتغير الأزمنة والأمكنة والأشخاص ونحو ذلك. فمثلا لو قلنا مذهب أبي حنيفة، ليس المقصود بمذهب أبي حنيفة رحمه الله هي الآراء التي لم يقل غيرها، وإنما ما كان من الفقه الذي ذكره أبو حنيفة أو صاحباه محمد بن الحسن وأبو يوسف، فهو هذا كله يشكل مذهب الحنفية. ومن جاء بعدهم من الحنفية وحققوا المذهب أو نقحوه أو شرحوه أو بسطوه، فإنما هذا هو الذي يمكن أن يطلق عليه هذا الأمر. المذهب ليس مقصدا بذاته، وإنما هو وسيلة للوصول إلى الحق. ومن تتلمذ من العلماء رحمهم الله على غير أصول لا نكاد نجد أحدا منهم يعني برز في هذا الجانب واشتهر في علم الفقه ويعني كان له أثر فيه. بعض الناس يظن أن التمذهب أنه ضد الاجتهاد، أن التمذهب هو التقليد. لا، التمذهب والتقليد بينهما عموم وخصوص، فلا يمكن أن يجتهد إلا من تتلمذ على إمام من الأئمة المشتهرين بالفقه. والتقليد إنما يكون بلا دليل. قد يجوز للعام أن يقلد من يثق بدينه وعلمه، لكن طالب العلم لا يجوز له أن يقلد أحدا إلا وقد علم دليله وعرف مناط فتواه في هذا الجانب. يعني اشتهر في بعض الأزمنة بعض التعصب والتقليد للأئمة، حتى يعني ربما روى بعض أهل التراجم ما يضحك منه، حتى أنه يسأل العالم هل يجوز للحنفي أن يتزوج شافعية أو هل يجوز للشافعي أن يتزوج حنفية، ثم أفتاهم جزاه الله خيرا بأنه يجوز قياسا على الكتابية. يعني قد يصل التعصب إلى هذا الأمر حين يؤخذ يعني من باب التعصب المقيت. وأن ساعتكم هذه خربانة يا شيخ، قاعد طالع فيها الله يسامحكم، قاعد يطلع الساعة دي. طيب، بل حتى ذكر عن بعضهم أنه وغالب ما يكون هو بين الحنفية والشافعية، أنه أراد أن يعني يمتحن بعض الحنفية بعض الشافعية في مسألة من المسائل، فسأله عن حكم بيع المصراة. المصراة هي الشاة التي يحبس اللبن في ضرعها أياما ثم تباع، فإذا باعها البائع ورأى المشتري أن اللبن فيها كثير طمع في أن يشتريها ولو زاد في القيمة، فقال له الحنفي يسأل الشافعي، قال ما الحكم في هذه المسألة، مسألة المصراة؟ قال هذه المسألة فيها خلاف بين أبي حنيفة وبين رسول الله صلى الله عليه وسلم. انظر إلى يعني تصوير المخالف أسوأ تصوير، لأن النبي صلى الله عليه وسلم يقول من باع شاة محفلة أو مصراه فهو بخير النظرين، إما يعني أن يعيدها ومعها صاعا من تمر، وإما أن يمسكها. فجاء الآخر يريد أن يمتحنه، فأراد أن يسأله عن حكم
أكل متروك التسمية، يعني الذبيحة التي لم يسمى عليها، ذبحها مسلم لكنه نسي التسمية، فقال هذه المسألة فيها خلاف بين الشافعي وبين الله تعالى. يعني انظر إلى يعني أسوأ ما يصور هذا الأمر، لأن الله عز وجل يقول لا تأكل مما لم يذكر اسم الله عليه، والشافعي رضي الله عنه رحمه يقول المؤمن اسم الله سمى أو لم يسمي. فنحن لا نتحدث عن هذا النوع من التعصب المقيت الذي لا يفعله إلا الجاهل بالعلم، لكن نتحدث عن التمذهب الذي يكون على أصول إمام. بل حتى ألف الإمام أبو المعالي وصبط بن الجوزي والراعي المالكي ما ينصر يعني مذاهبهم في أن اختيار مذهب إمامه هو الحق. والصحيح أن هذا الأمر لا يستقيم، فلا يمكن أن يقال أن مذهب أبي حنيفة هو الحق دائما، أو مذهب مالك هو الحق، أو مذهب الشافعي رحمه الله ورضي عنه، أو مذهب أحمد هو الحق. وإنما يقال في مسائل، فمثلا شيخ الإسلام رحمه الله يقول أعدل الأقوال في المعاملات قول مالك. ليش؟ لأن الإمام مالك رحمه الله كان في المدينة ورأى معاملة الناس في أسواقهم ورأى الصاع وغير ذلك، فكان يعني رأي مالك في المعاملات يعني فيما يرى شيخ الإسلام رحمه الله، وهو الأمر كذلك ولسنا من يقيم ذلك، كان يرى أنه يعني أعدل الأقوال. هذه المقدمة التي ذكرناها قد يسأل سائل ويقول لماذا كانت المذاهب الفقهية الأربعة باقية وغيرها اندثر؟ ما أسباب بقائها؟ فقد تلقتها الأمة بالقبول وعليها الفتوى وعليها الحكم والفصل في القضاء والتدريس في حلقات المساجد وفي المدارس النظامية والمعاهد والجامعات ونحوها. بل ربما يعني أننا نجد في ذكر الأئمة عموما والعلماء أنهم يعرفون بمذاهبهم أكثر من أنسابهم. فلو سئل بعض الناس عن بعض أصحاب أحمد المتأخرين كابن تيمية وابن القيم أين كان أين عاش، لم يعرف ذلك، لكنه يعرف مثلا أنه من أصحاب أحمد رحمه الله. نقول أسباب بقاء هذه المذاهب عدة أسباب، فأولها جلالة أئمتها الأئمة الأربعة رضي الله عنهم، وصحة المنقول عنهم بتحرير الأقوال وتنقيحها ومعرفة الشاذ منها من المشهور. كذلك من الأسباب استقرار أحكامها واضطرادها إلى حد كبير. ومن أسباب بقائها كذلك قوة أصولها التي تستند إليها وعناية أئمتها بالدليل. القواعد التي قاعدها الأئمة رحمهم الله الأربعة قواعد مضطردة على الأقل في مذهبهم. ثم ما كان من ذلك من عناية الناس بها، عناية العلماء بها تنقيحا وتصحيحا واستدلالا وتوجيها وترجيحا، فكان لها البقاء. احنا باقي عندنا ثلاث يعني محاور ودنا أن نمر عليها. الذي يدعو إلى التمذهب أو إلى ترك التمذهب يختلف الناس في ذلك بدوافع مختلفة. فمن حاث عليه
ومبالغ في ذلك، أو ربما يصل كما ذكر بعض مشايخنا أن يصف من لا يتمذهب بالزندقة، وضده وطرف النقيض منه من ينهى عن المذاهب ويبدع ويفسق من يتبعها ويقول أنها يعني أخذ بأقوال الرجال وترك لما كان عليه النبي صلى الله عليه وسلم. هذا عجز عن معرفة الأدلة، وهذا عجز عن فهم كلام الفقهاء رضي الله عنهم ورحمهم. نمر يعني مرورا سريعا على يعني توزع أو يمكن ما يمكن نسميه أطلس المذاهب الفقهية. المذاهب الفقهية في توزيعها الجغرافي في زماننا هذا، كان الحجاز أغلبه شافعيا، ثم غلب المذهب الحنبلي مع دعوة الإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله، وانتشار المذهب الحنبلي مع قيام الدولة السعودية. وكذلك نجد، وإن كان في الحجاز بعض المالكية والحنفية أبيات يعني بيوت معروفة إلى زماننا هذا. وفي الأحساء توجد المذاهب الأربعة، لكن كان الحنابلة والمالكية ولا زالوا فيها غالبين. اليمن سنتهم شافعية، المغرب وربما إفريقيا بعامة كان فيها مذهب الإمام مالك رحمه الله مشتهرا إلى زماننا هذا، إلا في بعض الأنحاء في بعض الأسر التي يعني كانت بعد الدولة العثمانية حنفية. في مصر كان المذهب الشافعي والمالكي لهما الغلبة في الصعيد، ربما الغلبة في الصعيد للمذهب الشافعي، وفي جنوب مصر والسودان وإفريقيا بعامة المذهب المالكي. كانت الشام حنفية، وينقسم قسميها الآخرين بين الحنابلة والشافعية. وفي العراق الذي قلنا عنه أنه مهد مدرسة أهل الرأي الإمام أبو حنيفة، والحنفية يسمونه الإمام الأعظم رحمه الله. حتى الأعاجم لو تسألهم يقول الإمام الأعظم. والحنفية في بغداد لما مات الإمام أبو حنيفة رحمه الله ودفن في حي يسمى حي الأعظمية، المكان الذي مات فيه رحمه الله ورضي عنه. فالعراق، ثم يعني في العراق بعض الشافعية والحنابلة، وفي تركيا ودول البلقان يشتهر المذهب الحنفي. وأما الأكراد وسنة إيران فهم شافعية في الغالب. الأعاجم الأفغان والباكستان وبلاد ما وراء النهر كان المذهب الحنفي فيها غالبا، وإن كان في بعض جمهوريات الاتحاد السوفيتي اشتهر المذهب الشافعي، ولها قصص في انتشار هذه المذاهب في تلك البلاد. الهند كانت على المذهب الحنفي أغلبها، حتى كان يؤرخ بعضهم بما نسميه نحن بالملايين، آلاف الآلاف الحنفية وأقلية من آلاف الآلاف شافعية في جنوبها في مناطق كيرلا ونحوها. الفلبين وأندونيسيا وماليزيا شافعية. لذلك هذه المذاهب التي اشتهرت ويعني كانت ولا تزال يعني مذاهب مشتهرة. ويعني مثلا الآن الصناعة المالية تفوقت فيها البنوك الماليزية، عندهم مذهب الشافعي ويلتزمونه، وعندهم من المخارج الشرعية التي هي مخارج شرعية ليست حيل مثل ما يفعل بعض الناس للاحتيال على الحرام.
ننتقل بعد ذلك إلى الحديث عن إمامنا الإمام الشافعي رحمه الله ورضي عنه. حديثنا الليلة كم بقي شيخ خالد؟ طيب. طبعا كان من الأولى أن تكون المذاهب وفق ترتيبها التاريخي. الإمام أبو حنيفة أول أصحاب المذاهب ظهورا، ثم الإمام مالك بن أنس إمام دار الهجرة، ثم الإمام الشافعي رحمه الله، ثم الإمام أحمد. لكن لارتباط بعض المشايخ في التنسيق فيعني بدأنا بالمذهب الشافعي. فالإمام الشافعي رحمه الله هو إمام مذهب الشافعية وإليه ينسب، وهو محمد بن إدريس الشافعي المطلبي من نسل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، قرشي، ليس من نسل النبي صلى الله عليه وسلم، وإنما هو قرشي حتى لا يقال أن قلنا ذلك. وهو ثالث الأئمة، وهو واضع أصول الفقه، أول من وضع علم أصول الفقه، وهو المجدد في 100 الثانية، وقد ذكر ذلك كثير من المؤرخين. فإن النبي صلى الله عليه وآله وسلم ذكر في بعض الأحاديث أن الله يبعث لهذه الأمة على رأس كل 100 سنة من يجدد لها أمر دينها. وكان الإمام عمر بن عبد العزيز رضي الله عنه في خاتمة القرن الأول، وكان الإمام الشافعي توفي رحمه الله بعد 200 بسنوات. حفظ القرآن رحمه الله وهو صغير، حملته أمه إلى مكة وهو ابن 2 سنين، نشأ بها وحفظ القرآن وهو ابن 7 سنين، حفظ الموطأ وهو ابن 10 سنين رحمه الله ورضي عنه. لا نظن أن هذه يعني الأمور أنها من الخيالات أو من الأشياء التي لا تصدق، لأن ربما نحن في زمن تقاعست فيه الهمم، الله المستعان. نشأ رحمه الله بعد وفاة والده يتيما في كنف أمه، ونشأ في قلة عيش وضيق حال، وكان في صباه جالس العلماء ويكتب ما يكتب في عظام أو لخاف أو نحو ذلك لعجزه عن الكاغد وهو الورق. تفقه في مكة على مسلم ابن خالد الزنجي. أنا أجزم بأن كثير من طلاب العلم ربما يطرق أسماعهم هذا الاسم لأول مرة. ومن هو هذا؟ شيخ الشافعي، هذا أستاذ الشافعي. لا نعلم أيها الإخوة الآباء المدرسين، ربما يكون في أبنائنا وفي طلابنا من ينفع الله به ومن هو خير منا. هذا الذي أخرج لنا الإمام الشافعي رحمه الله ورضي عنه. الإمام الشافعي انتقل إلى المدينة ولزم الإمام مالك وقرأ عليه الموطأ، ورحل كذلك إلى اليمن وتولى القضاء بها، ويقال أنه تولى القضاء في ناحية من نواحي نجران، ورحل إلى العراق واشتغل بالعلم وناظر الإمام محمد بن الحسن ونشر علم الحديث وأقام مذهب أهل الحديث ونصر السنة واستخرج الأحكام منها رضي الله عنه وأرضاه. وتوفي رحمه الله في آخر يوم من رجب في عام 204، يعني توفي رحمه الله وعمره 54 سنة. نسأل الله أن يحسن ختامنا ويطيل أعمارنا في طاعته. الإمام الشافعي، الإمام النووي ما وصل 35. هؤلاء الأعلام يعني الذين ربما ما جاوزوا 60 و70 و80، لكنهم خلدوا من العلوم ما عجزت عنه رضي الله عنهم وأرضاهم. الشافعي رحمه الله كان ذا عبادة وورع، بل قال تلميذه الربيع:
كان يختم القرآن في شهر رمضان 60 مرة. وقال عن نفسه: ما شبعت منذ 16 سنة إلا شبعة طرحتها مرة واحدة وقاءها. قال: لأن الشبع يثقل البدن ويقسي القلب ويزيل الفطنة ويجلب النوم ويضعف صاحبه عن العبادة. وله مقولة: وإن كنت ربما ابتليت بها، كان يقول: لا يفلح سمين، يعني كثير الأكل، المقصود كثير الأكل. قال: ما رأيت سمينا ذكيا إلا محمد بن الحسن. يقول الشافعي عنده يعني بعض القواعد التي يريدها ويقصد بها أمرا أغلبيا، مثل ما روى عنه مثلا في الزواج وغيره، يعني هو يقصد أمرا أغلبيا أو أمرا وافقه هو ورآه رضي الله عنه وأرضاه. الشافعي مع هذا كله كان من أسخى الناس بما يجد، على أنه رضي الله عنه كان فقيرا، ويعني كانت حاله بداية حياته ميسورة أو ربما أقرب إلى ضيق اليد. كان رحمه الله قد برع في جميع العلوم، حتى يقول بعضهم: ما رأيت أرمى من الشافعي. يعني كان يصيب من الأسهم 9 من 10 أو 10 من 10 في الرمي. هذا تعدد المواهب. وكان شاعرا، لكنه يقول عن نفسه أنه آثر أن لا ينشغل بالشعر، ولولا الشعر بالعلماء يزري لكنت اليوم أشعر من لبيد، أو كما قال رحمه الله ورضي عنه. وله من شعر الحكمة والموعظة ما لا نجده عند غيره. وقد خصصت بين الأذان والإقامة لذلك، لكن يبدو أنه لن يعني نتمكن من ذلك، لكن نحاول إن شاء الله تعالى فيه. كان يقول تلميذه الربيع بن سليمان: كان الشافعي يجلس في حلقته إذا صلى الصبح، فيجيئه أهل القرآن، فإذا طلعت الشمس قاموا، وجاء أهل الحديث فيسألونه تفسيره ومعانيه، فإذا ارتفعت الشمس قاموا، فاستوت الحلقة للمذاكرة والنظر الفقه، فإذا ارتفع الضحى تفرقوا، وجاء أهل العربية والعروض والنحو والشعر، فلا يزالون كذلك إلى قرب انتصاف النهار ثم ينصرف. بل ذكر عنه الإمام أحمد رحمه الله في ثنائه عليه، طبعا من طرائف أهل المذاهب أنهم يقولون الحنفية: لم يلد الشافعي إلا بعد أن تأكد أن أبو حنيفة مات رحمه الله. فيقول الشافعية: بل مات أبو حنيفة لما علم أن الشافعي ولد. هذه من يعني طرائف الملح التي يذكرها بعض بل حتى ذكروا بعض الأحاديث: لو كان الدين بالثريا لجاء به رجل من فارس، يعنون به أبو حنيفة رضي الله عنه ورحمه، إلى غير ذلك. الإمام أحمد رحمه الله يقول: كان الشافعي كالشمس للدنيا. يعني قد نصنف الإمام أحمد رحمه الله، وإن كان من طلاب الشافعي، أنه كان ندا له. يقول: كان كالعافية للناس. ترى الإمام أحمد ما يبالغ، ليس من يعني أمثلة، أو ليس من الناس اللي مثل أهل زماننا يتحدثوا في الإنسان مدحوه حتى بما ليس فيه. الإمام أحمد يعي ما يقول. يقول: كان كالشمس للدنيا أو كالعافية للناس. وكان يقول أحمد: إذا سئلت عن مسألة لا أعرف فيها خبرا قلت فيها بقول الشافعي، لأنه إمام عالم من قريش. وكان تلميذه الربيع يقول: الشافعي جزأ الليل 3، الأول يكتب، والثاني يصلي، والثالث ينام. هؤلاء الأئمة الذين بلغوا ما بلغوا رحمهم الله ورضي عنهم. يقول أبو ثور: ما رأيت مثل الشافعي ولا رأى مثل نفسه. كان يقول الحميدي: سيد علماء زمانه الشافعي. وكان الفضل يقول: ما رأينا ولا سمعنا أكمل عقلا ولا أحضر فهما ولا أجمع علما من الشافعي رضي الله عنه وأرضاه.
ننتقل أو طيب لا ننتقل مدام الوقت، لأن عندنا يعني أهم ما يكون وهو الحديث عن مذهب الشافعي رحمه الله وكيف تكون. المذهب الشافعي رحمه الله ورضي عنه مر بعدة أطوار، أولها أطوار 4. أولها مرحلة التكوين والنضج، وهي في آخر 10 سنوات من حياته رضي الله عنه. الآن نتحدث عن مذهب الشافعي المذهب الفقهي، وليس الإمام محمد بن إدريس الذي سنتحدث عن شيء من مواعظه إن شاء الله تعالى بين الأذان والإقامة إن تيسر ذلك. هذه مرحلة النضج، وهي بين مرحلتين: مرحلة أقام فيها في العراق وظهر ما يسمي فيما بعد بمذهبه القديم. الشافعي رحمه الله ورضي عنه عنده يعني يروي عنه طلابه يرون عنه مذهبين: المذهب القديم ورجع عن بعض المسائل، والمذهب الثاني الذي هو المذهب الجديد الذي هو المرحلة الثانية، وهي مدة إقامته في مصر. فقد نقح المذهب وحرره، وسمي بعد ذلك بالمذهب الجديد، سماه أتباعه. والإمام رحمه الله كتب في ذلك، أو حصيلة هذه المرحلة الأم في الفقه، والرسالة الكتاب الذي أصل لأصول الفقه، بل أنشأه واخترعه ولم يعرف قبله رضي الله عنه ورحمه. الطور الثاني نقل المذهب، وهي من بعد مرحلة وفاته إلى وفاة الإمام أبي حامد الغزالي 300 سنة، من 204 إلى 505. وهذا الطور أيضا تمثل في مرحلتين: المرحلة الأولى نقل المذهب تنتهي عند قرابة نهاية القرن الثالث، ونقلوه في المصنفات وكتبوا فيه المؤلفات، وكان آخر تلاميذه الربيع المرادي رحمه الله ورضي عنه. والمرحلة الثانية من نهاية تقريبا القرن الثالث إلى وفاة الإمام الغزالي، وكانت فيها استقرار لهذا المذهب وظهوره ظهورا مستقلا بفقهائه ومصنفاته. هذين القرنين الرابع والخامس ظهرت طريقتان للتأليف في مذهب الشافعية: أولهما طريقة العراقيين، والثانية طريقة الخراسانيين. ويعني نتجاوز ذلك إلى الحديث عن الطور الثالث الذي انتهى تقريبا على نهاية 1000، ثم الطور الرابع الذي هو آخر أطوار الفقه الشافعي، وهو خدمة مصنفات السادة الشافعية الذين كانوا قبل الطور الرابع، وهو يبدأ من 1000 هجرية تقريبا إلى وقتنا هذا، أو إلى قرابة منتصف القرن الماضي. هذا يعني الطور كان فيه أهم الحواشي التي عليها الآن العمل في المذهب الشافعي، وهي حواشي زكريا الأنصاني والرملي وغيره من الأئمة الذين اعتنوا بهذا الأمر. شيخ الشافعي اسمه؟ خلينا نسأل الشباب، أحد يذكرنا باسم شيخ الإمام الشافعي؟ هو اسمه هو محمد بن إدريس. لا، هو الشيخ يسأل عن من هو الذي تتلمذ عليه الإمام الشافعي. تفضل يا شيخ. مسلم زنجي ولا خالد بن مسلم الزنجي؟ أحسنت، فتح الله عليك. تفضل. لذلك ما نعرف من المستعان. الله
رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نختم بأمرين الإمام الشافعي رحمه الله. الأمر الأول فكانت أصوله 5 رحمه الله، وأشهر أصوله الكتاب والسنة والإجماع وقول الصحابة فيما لم يعرف لهم مخالف والقياس، هكذا يرتبها. وقد قيل أن أول من استدل للإجماع بقول الله عز وجل: ومن يتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم، أنه الإمام الشافعي هو الذي استنبط هذا الاستدلال للإجماع من هذه الآية. نذكر كذلك 5 كتب من أشهر كتب الشافعية. أولها المختصر المزني، ثم التنبيه والمهذب للشيرازي، ثم خاتمتها الوسيط والوجيز للإمام الغزالي. الحديث عن أصوله رحمه الله تستدعي كلاما أطول، لكن آثرنا أن نقتصر على ما ذكرناه الآن، وننتقل إلى بعض ما ذكر العلماء من الحكم والمواعظ التي اشتهرت عن الإمام الشافعي رحمه الله ورضي عنه. كل العلوم سوى القرآن مشغلة إلا الحديث وعلم الفقه والدين. العلم ما كان فيه قال حدثنا وما سوى ذاك وسواس الشياطين. هذه من الأبيات التي اشتهرت عن الإمام الشافعي، وربما كثير من الناس لا يعرفون أنها له. ومن أقواله رضي الله عنه ورحمه أنه يقول: كفى بالعلم فضيلة أن يدعيه من ليس من أهله أو من ليس فيه، ويفرح إذا نسب إليه. يقول: حتى تعرف أن العلم أن له فضيلة وله فضل، انظر إلى الناس يريدون أن ينأون بأنفسهم عن الجهل، ولا يرضون أن يسمى أو يوصم أحدهم أو يوصف بالجهل، ويفرح الجاهل هذا إذا نسب
هو نفسه إلى العلم. قال كفى بالجهل شينا أن يتبرأ منه من هو فيه ويغضب إذا نسب إليه، مثل فضيلة أو عكس فضيلة العلم أنه يدعيه من ليس فيه. ويقول الشافعي رحمه الله: وهذه لا تكون إلا للكمل من الناس، الكمال النسبي طبعا. يقول: ما نظرت أحدا فأحببت أن يخطئ. كم منا إذا جادل إنسانا على غير أمر علمي يتمنى أن يقع هذا المناظر بلسانه أو يخطئ أو نحو ذلك. فيقول رحمه الله ورضي عنه: يقول: ما نظرت أحدا فأحببت أن أخطئ وما في قلبي من علم إلا وددت أنه عند كل أحد ولا ينسب إلي. بعض أبيات الشعر التي يكتبها بعض الشويعرة في زماننا أو بعض المغردين الذين يغردون بعض التغريدات التي لا تساوي شيئا من يعني فصاحة الشافعي رحمه الله ورضي عنه، يغضب إذا لم تنسب إليه ولم يذكر اسمه قبلها وبعدها. فالإمام الشافعي يقول: وددت أن الناس تعلموا العلم ولا ينسب إلي منه شيء. وكان رحمه الله ورضي عنه يقول: أشد الأعمال ثلاثة. ما تظنونها؟ الجود من قلة، الإنسان الكريم الذي ليس يعني غني الحال أو وافر المال، هذا أعظم الأشياء. والورع في الخلوة، نسأل الله عز وجل يجعلنا ممن إذا خلوا بمحارم الله انتهكوها. الورع ذكر ابن رجب رحمه الله ورضي عنه في حديث في شرحه لحديث رياض الصالحين أن من الورع ما يقبح ما يصلح، وهو ثم ذكر لذلك مثالا أهل العراق الذين قتلوا الحسين ويسألون عن دم البعوض. فبعض الناس في زماننا هذا يقع في المحرمات ثم يسأل في مسائل صغيرة جدا لا يتورع فيها يعني إلا أمام الناس. يقول: من أعظم الأشياء الورع في الخلوة. مال وصل إليك وعندك فيه شبهة، شهوة استطعت إليها وهي ليس محرمة لكنها ربما ما تقبح مروءة وخلقا وأنت وحدك، فالورع في الخلوة. وكلمة الحق عند من يرجى ويخاف. هذه الثلاث ذكر الإمام الشافعي رحمه الله أنها أشد الأعمال وأعظمها. ويقول رحمه الله في طلب الرياسة ويعني محمدة الناس وحمدهم، يقول: من طلب الرياسة فرت منه، وإذا تصدر الحدث فاته علم كثير. العلماء لهم عبارة يعبرون بها عمن يصل مرتبة معينة دون أن يتعلم، فيقولون: تزبب قبل أن يتحصرم، يعني تحول العنب إلى زبيبه ما يبس، فيكون يعني لا طعم له ولا ذوق ولا نعم. وإذا تصدر حدث فاته علم كثير. ويقول رحمه الله في ضعف الإنسان: أبين ما في الإنسان ضعفه، أبين ما في الإنسان ضعفه، ومن شهد الضعف من نفسه نال الاستقامة مع الله. الإنسان الذي يعلم ينكسر بين يدي الله عز وجل، يضعف يذل، ويعلم أن هذه خاصية في بني آدم وهي تناقض الكبر الذي لا يدخل الجنة أحد وفي قلبه مثقال ذرة منه. كلما كان الإنسان علم ضعفه اقترب من الله عز وجل، وكلما
حاول أن يستغني أو يعظم نفسه ابتعد. يقول رحمه الله: إذا خفت على عملك العجب فانظر رضا من تطلب، وفي أي ثواب ترغب، ومن أي عقاب ترهب، وأي عاقبة تشكر أو عافية، وأي بلاء تذكر. فإنك إذا تفكرت في واحدة من هذه الخصال صغر في عينك عملك. إذا تأملت وأن تعمل العمل الصالح أنك تطلب رضا شخص غير الله عز وجل، أو ثوابه، أو خوفا منه، فهذه واحدة منها كافية في أن تخلص لله عز وجل. ويقول رحمه الله: إن الدنيا دحض مزلة، دار مذلة، عمرانها إلى خراب صائر، وساكنها إلى القبور زائر، شملها على الفراق موقوف، وغناها إلى الفقر مصروف. الإكثار فيها إعسار، والإعسار فيها يسار. فافزع إلى الله وارض برزق الله، لا تتسلف من دار فنائك إلى دار بقائك، فإن عيشك فيء زائل وجدار مائل، أكثر من عملك وأقصر من أملك. هذه الكلمات كل واحدة منها كافية في أن تكون خطبة أو موعظة أو درسا، لأنه رحمه الله ورضي عنه استقاها من نور كتاب الله وسنة النبي صلى الله عليه وآله وسلم، فهو الذي كان يختم في صلاة. هذه الختمات وإدمان قراءة القرآن مع خشوع في الصلاة نحسبه رحمه الله ورضي عنه تثمر مثل هذه الأقوال النورانية، الأقوال التي عليها نور من الله عز وجل. يقول رحمه الله ورضي عنه: إن لم يكن العلماء العاملون أولياء الله فلا أعلم لله وليا. يعني أن العالم العامل بعلمه أنه ولي من أولياء الله عز وجل. أسأل الله عز وجل أن يجعلنا وإياكم من أوليائه، وأن يجمعنا وإياكم بالنبي صلى الله عليه وآله وسلم وأصحابه، وبالأئمة الأربعة، وأئمتنا وعلمائنا في جنته، وأن يرزقنا وإياكم الثبات على دينه، وأن يثبتنا عليه حتى نلقاه. أسأل الله عز وجل لنا ولكم حسن الخاتمة. صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه.